ايوا يا اختي، حنا الفاسيات هادشي باش بلانا الله. نخمو الطاوه د الحريره، ولا نخمو الطبلة د رمضان، ولا نخمو قفاطن 27، ولا شنو غادي نديرو؟ راني ما عرفتش. المهم، ايوا فينكم مالين القفاطن 27 ومالين التحضيرات ديال 27؟ قولوا لي، حنا وجدنا حتى رمضان، انت وجده من عمرك غتوصلي 27. المهم الحباب ديالي، اليوم راني جيت عند لاله خديجه. دابا شوفوا، الخياطات كاملين قولوا لهم لاله، والخياط كله قولوا له سيدي. على الله يوجدوا لكم الحويجات ديالكم. خلصنا العيا البارح، قلت له غير قول لي شنو ما بغيتي. نخلص. اكتب. ودابا لاله خديجه، حيت عندي بك الغرض، حيت عندي بك الغرض، لا ولا لا ولا لا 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 لا، عزيزه وغاليه، ال client ديالي هو الاول. خديجة، هادشي البيضة شي واحد. هادي ديال واحد. راه بات الله، لا لا، شفتها وتحلوا لي ليها. بالبرشمه. شي عمره المشاهد ان شاء الله. ان شاء الله صافي. ان شاء الله. هادي ها هي. زوينة البرشمان هذيك، الصراحة البرشمان اختي واعر واعر. المشاهدين، البرشمان لا يعلى عليه، يعني الانسان يخط. وراه تا من التحت. ياك، حتى من تحت زوين. شوف فنه كاملة بالبرشمان، ما كيموتش. لا لا، البرشمان، الراندا، نص دزيري، كله كيبقى اصيل، المسمومات. حتى هاد خديجه، حتى هاد الخياطة. هاد الزويقه. هادي دابا زوينه. ثقيله. ولكن كتجي زوينه. والثوب ديال دابا ديال البرد. الكاشمير، مليفه كاشمير هادي. ايوا اللي دار شي حاجة يلبسها بالهنا وراحة البال. ان شاء الله. والطولة العمر. حنا دابا كنوجدوا 27 لوليداتنا القفيطنات، وما عرفناش واش نتصرفوا عليهم الخوت ولا ما نتصرفوش. المهم غير كتقولي داك الزحام، ما نتزاحمش. هما الله يعاونهم، الخياطات يكونوا عامرين، وانت عاوتاني ماشي ما يمكنش غتدفعي في رمضان، كيكون الزحام. فصراحة انا دائما راه حويجاتي كنديو قبل رمضان. والله الا لا، مزيان، احسن. دابا حاجة فوقاش شحال درتي. باقي لنا ندير الحويجات؟ ان شاء الله سيمانه هكاك ان شاء الله. السيمانة غيكون ايوا هي المهم الاول د رمضان. ال week-end. ان شاء الله. ما كاينش. ثالث سيمانه. شوف، راه رمضان ما كنخرجش المشاهدين، كنجيب. مشكل نجيبهم لك حتى الباب الدار. وتقول خديجة حوايجي هذا شهرين وما عندك. صافي، كوني آه؟ هانيه ان شاء الله. ياك شهرين وما عندها، وتقول لي دخل رمضان، ما يمكنش. والله يا اختي غير التروام كيتعطل، اللوان ما كنلقاوش اللون، كنبقاو نقلبوا عليه. حتى النهار مابقاش كيقدنا. والو. الله يستر. والله انت ويطعم. كتشوفيها وغير النهار مشى دابا. الحمد لله. ايوا المهم الخوت، انا جيت باش نشوف قفيطنا د الوليدات. الساعة الحمد لله راه قراب يوجدوا، وغادي نشوف لهم les accessoires وداك التيجان وداك الشيء في البداية ان شاء الله ديال رمضان، باش ما نبقاش انا حتى داك التالي ونبقى نتقاتل. ابدا اخوتي، ما نمشي لدروبه، ما نمشي للمدينة اللي نلقى واخا داك الزحام فيه الحلاوه، ولكن كيكونوا عندك الحريره تطيبي تتقابلي، راه ما يمكنش. والله يدير تاود الخير يا ربي ان شاء الله، الله يوصلنا ليه على خير وبخير. فين غيكتب؟ غير نكمل معكم الفيديو ما بين الكراسة. المهم الحباب ديالي، بارطاجيت معكم مؤخرا كنت باغي الكراسة الكوزينه، وبقيت كنتهاول اليوم غدا، اليوم غدا، ولكن قلت من الضروري انني ناخذهم هاد الايام. المهم خديت داك العبار اللي في الايلو ديال الكوزينه، غير هو داك العبار اللي عندي ماشي كبير بالنسبة للكوزينه اللي في l'appartement الفوقانيه. العبار ماشي كبير حيت عندي فيه متر وعشرة، فالكراسه اللي بغيناهم ما غاديش، اللي بغيت ما غاديش يجيو متر وعشرة، ما غاديش يجيوني ثلاثة د الكراسة ولا اربعه، غيجيو جوج كراسة صافي. المهم دابا جيت بقيت كنشوف واحد، مشيت لمرجان، داك الكرسي، الكراسي اللي كنت بارطاج معكم في البيض، ما لقيتش، ما بقاش منهم، بقى كرسي واحد فبيض، فصافي قلت نقلب. المهم دابا جيت لاكيا، لقيت الكيتيه، حيت حنا عندنا كيتيه فاس. راني دابا كنشوف ونتمنى ان شاء الله نلقى شي حاجة زوينة. المهم اخوتي، بالنسبة بانهم وليدات صغار وداك الجلسة يعني رومية اللي حدا الايلو، لقيت هذا الشكل هذا عجبني. هذا عجبني. هذا شوفوا اخوتي راه ماشي خشب، هذا راه واحد البلاستيك اللي قاصح، راه انا طلعت فوق منه، يعني جلست فوق منه مشيت وجيت وقاصح، بلاستيك واعر. كاين هذا الشكل هذا عجبني، غير هي البنيته دابا قلت لها شوفي لي الالوان حيت ما عجبنيش هذا ال doré، بغيت ناخذه في البيض. راه مشات غترد عليا، الا كان في البيض غناخذ من هذا. خلاص. كاين هذا الشكل هذا حتى هو بلاستيك قاصح، ولكن بالنسبة للكحل ما موالمنيش. كاين الابيض ديالو عجبني، دابا نبارطاجي معكم. لقيته في واحد البليصه اللي هيها، دابا انا ما كنتش كنصور، كانت معايا البنيته، دابا نوريه لكم نرجع ليه. غالبا غيكون اما هذا الشكل، الا لقيت فيه الابيض غناخذ هذا الشكل هذا عجبني، هذا زوين، هذا زوين حيت انا عندي مشكل هنا. دابا الا هاد الشكل لقيت فيه البيض غناخذ منه 3 حيت بان لي من التحت مجموع. هذا جاني كل واحد فيه 54، هنا كاين 54 سنتيم، وانا عندي في الايلو 1.10 متر، يعني غناخذ غير جوج منه، حيت غتجي 54 54 تجي 1.08 متر، غتبقى 2 سنتيم، فيعني ناخذ غير جوج. هذا هو اللي ان شاء الله يمكن. شفت كراسة واحدة اخرين. المهم هادو هما اللي غالبا ما كرهتش، ولان اخوتي اقسم بالله ما البارح واحد المحل دخلت ليه، ولكن حتى كنت غناخذ حتى لاخر لحظة ما كتبش. يقدر غيكتب هادو، يقدر هادو تا هما راه واحد الثمن ما ساهلش. واحد السيدة في الانستغرام نعتت لي واحد المحل في النرجس، ومشيت له شارع الكرامة قبيلة وعرفت وشحال وانا نقلب، ولكن ما لقيتش داك المحل. فدابا قلت نمشي للكيتيه، وعلى الله ان شاء الله نخرج من هنا واخده. بصراحة يا المشاهدين، الصيف ان شاء الله يجيبو على خير. خصنا شي جليسه بحال هكا في السطح، ياك الحباب، والله العظيم. شوفوا هادو شوفوا هادو شحال زوينين. غنشوفوا الثمن. شاقه وحده ياكو. نشوف واش بالحديد، ولكن عرفتوا هادشي بالحديد، ولكن المهم زويون. ولكن شي جليسه تجي واعرة في السطح المشاهدين، والله الا تجي خطيرة. نطلع داك la piscine ديال الدراري، ايوا عاوتاني. وهانتوما هادشي راه بالبيفي. شوفوا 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 شوفوا، تخيلوا ليا المنظر في السطح. هانتوما هادشي ما جيبي لا معلم لا صنايعي لا والو، حزيه وديه. شوفوا داكشي واعر صراحة. وبالكريسي، هادي بالكريسي راه ممكن الانسان يشوف ال design ويمشي يدير بحالو، ماشي ضروري. ما كاينش هادو، كاينين فيهم ثلاثة الالوان، فيهم الباج وفيهم فين هو هذا في الموضع، وهذا خلاص ما بقى، ما لقيتيش هذاك بقاو لي كيتاسيون غير هذا الصفر. هذا كاين البيض؟ لا ما كاينش البيض صافي. اذا صافي شوف هذا اللي شفتي انت البيض راه ماشي بحال هذا، ماشي بحال هذا، ماشي خو. نرجع له، يلا نرجع. واخيرا المهم دابا لقينا في ال stock، لقاو ليا كاين stock، ولكن كاين هذا الموديل هذا، ها هو بارطاجيه معاكم. كاين هذا الموديل هذا، وبالنسبة انهم وليدات صغيورين يعني راه جاي معاهم هذا الموديل، ماشي كاين موديلات اللي بحال اللي وريتكم داك النهار في مرجان، ولكن كي قلت لكم رجعت البارح لمرجان لقيت غير واحد اللي بقى في البيض. دابا صافي غادي ناخذ ليهم هذا ان شاء الله. وهادشي اللي كاين عرفتو، هادو راهم ما حديد ما والو، هادو راهم واحد البلاستيك اللي قاصح، راه انا طلعت فوق منه، وزعما راكم عارفين داك التجربة ديال الام المغربية. درت بحال غدير جوديه، غتبقى تحك عليه وتبحرد وتجرى واش يتهرس. صراحة صحيح مزيان، وصافي ناخذو. المهم مزيونين، صافي ناخذ جوج ان شاء الله. ايوا يا الخوت، dommage يا dommage يا dommage، اش غنقول لكم، جيت فرحانة باش انني ناخذ الكراسة. الساعة في stock كاين هذاك الواحد، وقالوا لي الا في حاله ما زعما بغيتيهم خصك demander عليهم، حيت كيجيونا من كازا، وغادي تسناي شنو اليوم الاربعاء، نتسنى حتى الاثنين. صافي منين شفت هكاك غنتسنى ندومونديهم من كازا وعادي يجيو، نتسنى حتى الاثنين. قلت علاش لا، ندير فرصة لراسي نولي نشوف محلات واحد اخرين. وداكشي اخوتي اللي غندير حاليا. صافي ما خديتهمش، كنت باغا ناخذ جوج، فصافي ما خديتهمش، بغيت ناخذ جوج على حسب المساحة اللي عندي، ما خديتهمش الخوت. وصافي ان شاء الله نولي نشوف هاد الايام. حنا عندنا خرجت اليوم واحد الشميشه تفرقعت، ماشي خرجت تفرقعت واحد الشميشه. قلت لكم هاد النهار غير ديال التصبين، اللي عندها شي تصبين تنشرو، اللي عندها شي حاجة تنوض ديرها، واللي عندها وجهها ما تنساش الحباب ديالي. غندير l'écran ديالي حيت عرفتو راه à part الشميشه راه خص الانسان يتهلا ما ينساش راسو. l'écran راه ضروري، لا صيف ولا برد ولا خريف ولا ربيع، ضروري الانسان يديرو الحباب. عرفتو هاد l'écran ديال قلبي ديال ماتيك راه واعر. شوفوا شوفوا الفيديو، والله كنحس وجهي بحال كان شاحت. انا غشيت جبيها. عرفتو هذا راه باش نقول لكم واعر، المفعول ديالو سريع وعنده بزاف ديال الخصائص. كيحيد لكم البقع اللي في الوجه، كيوحد لكم اللون ديال البشرة، كيفتح لكم بواحد الطريقة اللي زوينة. غتلقاوه في اي parapharmacie، في اي صيدلية. ما لقيتوش غتواصلوا على الرقم اللي كاين في هذا المقطع. la livraison gratuite البنات. l'écran ديال قلبي ديرماتيك راه معروف تبارك الله. المهم الحباب ديالي غنطلع دابا ندير اشغال منزلية. الحلوة ما بيكملش. ملي لقيت الكراسة اللي عجبوني ما لقيتهمش، لقيت كراسة ما لقيتهمش. الحلوة ما بيكملش، سبحان الله.